بس ماكم حيطات الشعر كل يظفار تمطر سحايبها غزير المعاني تزرع لك الغيمة وتنبت لك أشجار ويعزف لك إحساس القصايد أغاني يا ديار مجتمع أهل الحب في دار يا ساكنة بين النبض والمحاني هذه عمان المجد كالثلج والنار تعطي من الثنتين قاصي وداني والشوق من صدر المعاني لها طار يرسم على غيمة رضاها أماني يلي تصاعد من بحر جودك بخارة وكون سحابه بليلة كل عاني ترسم على بيض الورق غيم وامطار وينبث راها نرجس وزعفراني قابوس عمرها بحنكه وإصرار حتى غدت بالحسن مثل الجناني تاريخ كل حافل تناقلها الأخبار عمار يا دار الثمار الحساني وسلام من بغداد يا دار الأخيار بالحمد محروسة وسبع المثاني مدينة في الأرض من شكل الأقمار سكانها رمز الوفا والتفاني أفرج شراعي والبحر ريح وعصار والموج في شاطي غرامك رماني تعشبك الغيمة وتنبت لك أزهار يا ملهمة فكري وعذبة لساني شوف المطر من زود ما قال ويغار طوق سحابه بيد عاشق أناني يا ملهمة وجه الوفا لكل الأنظار من أول العالم الآخر عماني هذه بلاد الطيب والمجد والكار وام المفاخر من قديم الزماني يا ديرة ترخص على شانك أعمار وغلاك يكبر مع مرور الثواني دار البليد وسمهر تربط وبار وهرام مصر تعطرت باللباني تكرم الضيفان وتقدر الجار متبينة كانها سهيل اليماني يا غالية والشعر لك نور سطار بنتي لأعذب مفردات همواني يا دار عزمك عزم وافعالك كبار والحب كل الحب يمك خذاني من زارها صارت سواليف أشعار ما هو عشانه يا صلاله عشانه من حسنها بانت على أرضها أسرار خلت خفوقي في هواها يعاني بشموخها تعكس طبع طيب الأبرار وبحسنها نبض أسرني وسباني كانها تقول شويشة كل الأمصار الجو جوي والزمان وزماني يا رحلة المركب ويا صوت بحار جدف يبي منك الفرح والتهاني يخفض جناحي هالغلا جلال وكبار في حضرة الحسن الظفار العماني فيها ملايين العجايب والأسرار يشر لها تاريخها بالبناني بحرك سجين الغيم وسهولك أحرار وضبابك الملهم يطول المباني أحسني لو نلتقي يوم يظفار بقبل عيونك ولاه مداني يا حلوها في حسنها طب واختار وطيبة أهلها في العرب شكل ثاني يا حلوها في حسنها طب واختار وطيبة أهلها في العرب شكل ثاني.